مرحبا بكم متابعي قناة مطبخنا غير. نتمنى لكم يوما سعيدا. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. اليوم سوف نقوم بطريقة عمل مشروب ساخن يشرب لطرد السعال، مجرب 100%، نتائجه مضمونة. أنصحكم به في مواسم السعال والإنفلونزا، وأن لا يخلو بيت من هذا المشروب، وهو سهل جدا، وسوف نقوم بطريقة تحضيره معا. ويتم تحضيره من ماء مغلي وورق الجوافة. نقوم بنقع ورق الجوافة مع الماء المغلي، ثم نقوم بتغطيته لمدة ربع ساعة. والأفضل أن نقوم بنقع ورق الجوافة مع الماء الساخن من تفويره. وبعد أن تم نقعه لمدة ربع ساعة، نقوم الآن بتصفيته. انظروا كيف أصبح لونه. الآن نقوم بإضافة ملعقة صغيرة عسل، ونقوم بخلطه. والآن أصبح جاهز ويتم شربه. والآن أصبح جاهز وبالعافية. ولا تنسوا الاشتراك في حساباتي على التيك توك والإنستغرام، الروابط في الديسكريبشن بوكس.